السلام عليكم متتبعي قناة حلويات كراميلا. اليوم غادي نشوفوا طريقة تحضير تيراميسو سهل بدون بيض، بدون جبن ماسكربون، وبدون أصابع البسكوي أو لا لي بودوار. إلا عجبكم الفيديو اشتركوا في القناة باش توصلوا بجديد الوصفات. نبقاو مع المقادير وطريقة التحضير. غادي نحتاج هنايا قطع ديال البسكوي من أي نوع كتفضلوه. عندي 200 غرام ديال القشدة الطرية. هنا القشده الطريه تقدروا تعوضوها حتى بشونتيي. عندي الكاكاو غادي نستعمل غير شويه فقط في التزيين. 6 ديال القطع ديال الجبن المربع، وعندي كؤوس اللي غادي نحضر فيهم هاد التيراميسو. يعني نتوما تحكموا في الكؤوس، يعني واش كبار ولا صغار على حسب افراد العائله ديالكم. نبداو على بركه الله. غادي نوضع القشده الطريه. هنايا بالنسبه للقشده راه عندي محلات يعني فيها السكر. الا كانت بدون سكر ضيفوا سكر ثقيل، يعني غير ملعقه واحده. غادي نخفقها، لكن خفق خفيف، ماشي غادي نطلعها. هنايا طلعت الكريمه ديال الخفق غير بهذا الشكل هذا، خفق خفيف. هنايا غادي نحاول ان هاد الجبن هذا نحلو شويه بالفرشيط بهذه الطريقه. غادي نضيف هذا الجبن على كريمه ديال الخفق. هنا غادي نخفق الكل جيدا مزيان باش ينسجموا لي العناصر كاملين. هنا بعد ما خفقت الكريمه كتولي على هذا الشكل هذا، كنجيب جيب حلواني او بوش. تقدروا ديروا غير بلاستيك عادي الا ما كانش متوفر هذا. غادي نعمر الكريمه فيه. هنايا غادي نجيب القطع ديال البسكوي، غادي نمررهم الاول في الحليب. هنا تقدروا ديروا قهوه سريعه الذوبان، انا فقط ما كنشربش القهوه وما عنديش مع مذاق القهوه. غادي ندير في الحليب هاد لي بسكوي هادو. غادي ناخذها بهذه الطريقه ونحطها وسط الكؤوس. كناخذ الكريمه كنوزعها بهذه الطريقه. بعد ما ملأت الكؤوس حتى النصف، كناخذ دابا بودره ديال الكاكاو وكنوزعها هنايا فوق هذه الطبقه هذه. هنا وزعت الكاكاو على الكؤوس بهذا الشكل هذا. غادي ندير طبقه اخرى ديال الكريمه. كناخذ قطع البسكوي كنمررهم في الحليب. هنا كنملأ الكؤوس حتى الفوق، يعني كنعمرهم بالكريمه بهذا الشكل. هنا الكؤوس بعد ما ملأناهم كيجيو على هذا الشكل هذا. فقط في التزيين غادي ناخذوا ورق الزبده كنطويوه بهذا الشكل هذا. التزيين كيبقى اختياري، تقدروا ديروا غير الكاكاو من الفوق وكنطويوها بهذا الشكل هذا. كنعاودوا نطويو من هذه البلاصه هذه بهذا الشكل هذا. كنجيب مقص وكنمشي بواحد الطريقه اللي زيغزاغي. كنقطع غير شويه بعد كنحلها بهذه الطريقه.
كنتحصل على هذا الشكل هذا. كناخذ هنايا الكاس الاول وكنحط هاد البلاصه اللي صاوبنا كنحاول نحطها في الجنب ماشي في الوسط. بعد كناخذ الكاكاو كنوضع بودره الكاكاو هذا الشكل هذا. كنتحصل على هذا الشكل وهكذا بالنسبه لباقي الكؤوس. من بعد كناخذ هاد الكؤوس هذه كندير هاد لي سيكا هادو اللي كيكون فيهم الشوكولا بهذه الطريقه. هذا هو الشكل النهائي ديال الكؤوس التيراميسو، كيجيونا على هذا الشكل هذا. الصراحه كيجيو لذاذ واخا ما مستعملينش يعني جبن المسكربون وما مستعملينش يعني لي بودواغ، كيجيو لذاذ بزاف. كنتمنى انكم تجربوهم، ولا عجبتكم الوصفه ديال اليوم ديروا جيم وبارطاجيو واشتركوا في القناه باش توصلوا بجديد الوصفات. نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.